قلتي بلي كنت الجزائر كلها ما فيهاش رجال وعطاين وما عندهمش الماء والرئيس ما نعرف وشنو. علاه جاية للجزائر؟ واش داك؟ بلاد تسبيتيها، ما خليتي ما قلتي، تسبي تسبي هاك بواحد الطريقه. علاه رايحة لتما؟ هيا قولي لي انتيا، ياك ما فيهاش رجال وما نغسلوش ترمينا وما نعرف وشنو، علاه رايحه؟ Pourquoi جايه؟ ياك ما فيهاش رجال، علاه جاية لعند الراجل؟ اختي تتحمل المسؤولية تاع كلامها. Je suis désolée، و تتحمل مسؤولية كلامها parce que اللي قالتو ماشي زوين. انا كنت نقول مسكينه علاش نانا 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 نانا. Elle a pas à parler comme ça, ma chérie, elle a pas à parler comme ça. وراحت عند الشخص الخطا، فهمتيني؟ عند الشخص الخطا، ماشي عند انسان داعي اسلام.